وانت قاعد هنا بعدم احتواء ازمات، مشاكل وقضايا وسجن وشكاوى على المدربين وشكاوى على المحللين، بكل هذه الامور بدون احتواء الازمات. هاي الفترة كنا نعيشها احنا بذيك الفتره، ولا تحكي واسكت ولا تتكلم، واذا تكلمت وحكيت يقب لك ألف موقع وموقع، وش حدك اذا تفك حلقك بذيك الفتره. هذه اولا. ثانيا، بالاستراتيجيه الموضوع على المدربين، كم مدرب خلال هذا الاتحاد كان موجود؟ ست مدربين، كلم لك اياها، ست مدربين. قول وياي كابتن محمد، ذكرني بس بيهم. راضي شنيشل. وادفوكات. وادفوكات. عبد الغني شهد. وعبد الغني شهد وبتروفيتش وكاساس وجراهام ارنولد. خلال 4 سنوات ست مدربين. اي استراتيجية اللي انت واضحها؟ خلال 4 سنوات بكل مباراة ومباراة تشكيله غير الثانيه. شلون تريد تتاهل؟ بس قل لي شلون تريد تتاهل لما نتكلم احنا؟ علي. هسه هاي منو يتحملها؟ خلينا نكمل الاستراتيجية الموضوعة بالاتحاد العراقي. اخي هذا الاتحاد، هذا العمل اللي علي. هذا كره قدم، لا كره قدم. علي. هذا مو عمل. علي. العمل الحقيقي اللي موجود في قطر، يعني العمل الحقيقي اللي موجود في السعوديه. كاتحاد. طبعا اكيد انت مسؤول على منظومتك، علي. مسؤول على منظومتك. فرصتكم على كيفكم. لا لا، مو فرصه. لا لا، مو احنا مقهورين كابتن، مقهورين. نتكلم مقهورين احنا. قطر شنو؟ قطر قطر قطر، نعم ايه. تعرف الاتحاد ناجح، ايش كم مرة مدرب جاب؟ كابتن حسين ايش كم مدرب جاب؟ بس لانه كانت تشكيله ثابته، تشكيله ثابته، تشكيله ثابتة يا عزيزي. اكو فرق ما بين تشكيله ثابته، منظومة ثابته. كان يونس معروف يلعب، هوار معروف يلعب، كرار معروف يلعب. ليش تحبون الشماته؟ ليش تحبون الشماته بالناس؟ والله يا كابتن. ليش تشمتون بالناس؟ انتم ليش تشمتون؟ لا لا، شخص المواضيع. انتم الناس قاعد في لسان الشارع الميتين قهر. طيبة قاعد اللي ياس الحالة. انت قاعد تحكي العملية السياسيه. لا والله العظيم، لا والله. بس دقيقه، العزمي يتحمل. عمل يا اخي. هم حكيهم كله على عدنان درجال. لا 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 لا. يا اخي لا تشخص المواضيع، هي هاي الثقافة اللي نقلت الجمهور. عدنان درجال ويونس محمود، وهذه اول غلطه صارت بالاعلام العراقي وبال social media. هسه انتم كل حكيكم والله العظيم. اليوم عدنان درجال، انتم هسه حكيتوا ايش قلتوا؟ هسه ايش قلتوا؟ المنظومة والمنظومه. نتكلم منظومه. انا قلت كابتن عدنان يا اخي، كل انسان عمل سوى خلاص، ايش نسوي؟ ما ترى هذا مو حكي، لا مو كلام، مو كلام. انت جاي تدافع على شخص، انا جاي اتكلم على منظومه، وهذا الشيء الخطا اللي قاعد يصير بالاعلام العراقي. عندكم فرق وفرق. يونس محمود وعدنان درجال كل الاحترام والتقدير لهم، عملوا لكن على العمل السابق. انت بالاتحاد العراقي صار لك 100 سنه، انتم 100 سنة سويتوا الاتحاد. هسه بس خلينا نخدمك من 2000 راح اجيب 2000، بس خلينا نخدمك هسه. غير تجيبوا لي من يقول لي هاي المنظومة بدلت ست مدربين. انتم كنتوا قبل ايش؟ بدلت ست مدربين و120 لاعب. علي. خلينا تقدر تلعب. تفضل كابتن. اولا انت تكلمت، انا كنت ساكت. انا قاعد اتكلم وياه. مو دور، مو دور. اسمعني، لا لا. مو دور لك. اولا بس اسمعني، انت من حقك ان تبدي رايك. انطيت رايي. ما يصير، ما يصير. احنا قاعد نتكلم على الاتحاد، انت تجي تقول لي عدنان درجال. كل الاحترام الكابتن عدنان، والله احبه وعلى راسي. اسمعني، ما من حقك الكلام اللي اقوله انت تنتقد. لا، اتكلم انت بما تريده. انا وجهه نظري اللي اقولها. اسمعني اخي، خلنا اكمل، خلنا اكمل. لا ما تقاطع، اكمل. اولا بس لا تقول اجندات. اجندات. ولا تقول هذا الكلام. مرفوض اخي، اسمع. مرفوض. اسمع. اخوتنا مرفوض عندك. اجندات بيهم مرفوض. اسمعني اسمعني، مرفوض منك الكلام. ما تمنعني انت. مرفوض منك. ممنوع منك انت تقاطعني. اسمعني. نثق بيهم احنا. ولا اسمع. هذا فكرهم الاداري وهذا تفكيرهم وهذا عندك كلام، عندك كلام، يجي دورك، يجي دورك. بس كلمة اجندات. اخي يجي دورك، يجي دورك. انا ما اسمح. اخي ما يليق بيك. بلدي ما في كلمة اجندات. بلدي تطلع وبرياضه انا امثلها جزء منها. الكلام اللي اقوله اخي كلمة اجندات عيب. لا لا لا، عيب عيب كلمة اجندات. ما تليق بيك تقول كلمة. اولا الكلام. تكلم عن ضعف اداري، تكلم عن فوضى اداريه، تكلم عن انقسامات، تكلم عن انانيه، تكلم كل شيء، تكلم اولا كل شيء. احنا حكينا على الاتحاد. اولا كم اسمعني. كل شيء. الاتحاد اللي يروح يشتكي على رئيسه. دوري دورك، خلينا نتكلم. بس لا تقول اجندة. ما تتكلم. انا ما اسمح كلمه. لا لا، ما تقول. ولا تمنعني. كيفك؟ ولا انت. هذا الكلام مو صحيح، مو صحيح. اسمعني، انت مو صحيح. انت عندك مو صحيح. بلدنا ما مختلف، الحمد لله، الحمد لله. اسمعني اسمعني اسمع. انا من اتكلم انا رجل راشد ومسؤول عن كلامي. كمل لين انت بس. لا لا، جايك. لا والله كمل لين انت. جايك. بس يلا، بس عندك شيء، يلا كمل. انا الكلام اللي اتكلمه انا مسؤول عنه. ما انت تجي تقول لي لا تتكلم هيك ولا مو صحيح كلمة الاجندات. الصحيح عندك مو واذا تريد كلمة الاجندات. قال لك حيدر، قال لك وضح، ما وضح. انا وضحت. لا وضح. انا وضحت. لا وضح حتى نكون احنا بالصورة كنا نفهم. اقول لك انه هاي رياضتنا جاي تقودها ناس، جاي تقودها ناس تشتغل ضد البلد. هذا الكلام، اتمنى الكلام اوضح. اسمعني انت بس اسمعني. يلا انا هسه منتظرك ساعتين. اولا من اتكلم اني هذا رايي وانا مسؤول عنه، ما انت تحدد ايش اقول وما اقول. زين، هذا اني معارضتي لك. الكلام اللي اقوله انا هذا مو جديد، دائما وابدا اكرره. ثانيا، كل واحد من عندكم قاعد يبدي رايه، احنا نستمع له. لا تحدد المقابل شنو اللي يريد يقوله لانه مس فلان او مس فلان. انا هسه وبعد اقول لك العمل الموجود الان عمل فوضوي، وصلنا الى هذه النتيجة. فوضوي اسمعني، طبعا فوضوي. لا شنو 100% فوضوي. ايش يقول؟ انا يريد يوصل النتيجة. الفوضوي، يوصل النتيجة الفوضوي. بس اسمعني، الفوضوي.